I got my first computer when I was 6 years old. I was really young. 6th grade. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عمر بالفقيه. وفيديو اليوم ما بيكون درس، بيكون ملخص ونبذة عامة عن الأشياء اللي تكلموا عنها يونيتي في مؤتمرهم الأخير اللي كان بألمانيا، وتكلموا فيه عن عدة أشياء ومنها ال AR والأنيميشن، ونهوها بالبريفابس وغيرها أشياء ثانية كمان. أول شيء بدأوا يتكلموا عن ال AR والإضافات الموجودة فيها، وبعدين ورونا كيف تقدروا تسوون فلتر زي فلتر سناب شات مثلا بكل بساطة. وبعدين يتكلموا برضو عن الشروط اللي تقدروا تحطونها للأوبجكت عشان يظهر. يعني مثلا تقدر تقول أبغى يكون ارتفاع الأوبجكت من الأرض متر، ولازم تكون الأرض على الأقل 2 في 2. إذا كانت أصغر من كذا ما يظهر الأوبجكت، فخلوها بقمة البساطة. You gonna make it this time? Oh yes! وبعدين نتكلموا عن خاصية الفيشل انيميشن. زي ما تعرفوا الفيشل انيميشن او حركة الوجه، دائما الشركات الكبيرة تستخدم الفيس مابينج ويحطوا نقاط على الوجه ويصورونها، وبعدين يلقطوا حركة الوجه والتعابير من هذه النقاط. وباستخدام ال AR يونيتي قدرت تسوي نفس الشيء تقريبا، طبعا ما هي بنفس الجودة ولكن بداية جدا موفقة. زي ما تشوفوا هنا أخذت حركة الوجه وطبقتها على الشخصية الموجودة بكل بساطة وبكل سرعة، بدل ما تضيع وقت للسيت اب والتجهيزات كلها. So we set out to create this radically different animation system that would not rely on any superimposed structures like graphs or blend trees. Instead, وبعدين يتكلموا عن الانيميشن والماشين ليرنينج او الحركة والذكاء الاصطناعي، وكيف ربطوا بينهم وسووا أداة أو إضافة جديدة اسمها كينيماتيكا. طبعا هذه تعتبر خطوة جدا كبيرة من يونيتي وأهنيهم عليها. كينيماتيكا راح تسهل كثير علينا من ناحية الانيميشن، لأنه الانيميشن الحالي تسوي عدة انيميشنز وبعدين تسوي جرافس وبلند تريز وتوصل بينهم عشان توضح العلاقة ما بين كل انيميشن والثاني، وطبعا أحيانا تكون معقدة أكثر وأكثر وتستهلك وقت كبير جدا. فكينيماتيكا اللي تسويه بكل بساطة أنت تسوي الانيميشنز كلها هذه، أو حتى لو كان الموكاب واحد لابس البدلة حق التراكينج وسجلت انيميشنز كثيرة له، بعدين تحطها كلهم مع بعض، وبالميزة هذه تعرف علاقة كل حركة أو انيميشن والثانية، تسويها لك من غير جرافس، من غير تريز، من غير ما توصلها. فأهنيهم صراحة على هذا الشيء، مجهود جدا يشكر عليه. وبعدين نتكلموا عن شيء جديد من ناحية التصدير. زي ما تعرفون يونيتي يسوي ألعاب للجوال ولحتى البلاي ستيشن 4، وهذه الإضافة تستهدف الألعاب اللي تكون جدا صغيرة. يعني مثلا أحيانا يطلع لك إعلان تقدر تلعب بالإعلان نفسه، فهذه واحدة من الأشياء. وشيء ثاني زي ما ذكروا المسجنج أبس، يعني لتطبيقات الرسائل والأشياء هذه، فيحاولوا يسوون ألعاب صغيرة وخفيفة وحتى يكون حجمها ما يتعدى الميجا يمكن. يعني جابوا مثال هنا، سووا لعبة زي فلابي بيرد وكان حجمها ما يتعدى 200 كيلو بايت. وبعدين استخدموا الماشين ليرنينج أو الذكاء الصناعي للبيرسوناليزد بليسمنت، يعني يكون لكل لاعب يظهر له شيء غير الثاني. يعني مثلا واحد يمكن تطلع له إعلانات، ويمكن واحد ثاني تطلع له عروض من مشتريات اللعبة، فكل واحد يظهر له شيء غير الثاني، بدل ما يكون كلهم إعلانات ونفس الإعلانات ففيها التغيير. وطبعا بما أنه ماشين ليرنينج فكل ما زاد استخدامه كل ما تحسنت التوقعات. وبعدين اتكلموا عن أحد الجوانب المفضلة اللي عندي واللي هي 2D، وكانت فيها إضافتين أساسية. الأولى الوال بيلدينج، يعني للمرحلة والأشياء هذه تقدر تسوي فيها منحدرات وأشياء كثيرة بكل سلاسة، جدا سهلة يعني. والشيء الثاني أضافوا حركة لشخصيات البوند سيستم زي اللي موجودة في برامج الانيميشن زي فلاش او ادوبي انيميت دحين، وعندنا تون بوم وغيرها من البرامج. فاضافوا خاصية البوندز اللي هي عظام لشخصية، تكون رسمة واحدة تحط عليها العظام وتقدر تحرك الشخصية بتحريك هذه العظام، فشيء جدا حلو متحمس له. والشيء قبل الأخير اللي أعلنوه تعاونهم وسووا بارتنرشيب مع جوجل كلاود
فيونيتي نقلت كل معلوماتها إلى جوجل كلاود، ومع بعض بيساعدوا المطورين بيسووا إضافة جديدة للمالتي بلاير والأونلاين. فأي لعبة لها علاقة بالأونلاين أو المالتي بلاير هذه الإضافة بتفيدهم كثير وبتسهلها. وحتى من ناحية السيرفرز لو مثلا عندك عدد صغير وفجأة زاد، فهذه الأشياء كلها هم بيمسكونها وبيسهلوها لنا، فحركة حلوة. All right. Oh, shit! Get over here. What are you doing up here? وبالنهاية جاء ديفيد هالجسون، واللي هو واحد من اللي أسسوا اليونيتي، وكشف عن آخر إضافة ضافوها، واعتقد كان أغلب مطورين اليونيتي منتظرينها من زمان، فالكل كان مبسوط منها، واللي هي النستد بريفابس. ببساطة تقدر تضيف بريفاب داخل بريفاب من غير ما تخسر البريفاب اللي ضفته. يمكن إذا ما استخدمتوا البريفابس من قبل ما بتعرفوا بالمعاناة هذه، وإذا لسه بدأتوا تستخدموا يونيتي فأنتم محظوظين عشان ما بتعانوا من هذا الشيء. وهذه نبذة سريعة وملخص عن الأشياء الجديدة اللي تكلموا عنها في المؤتمر. إذا تبغوا تشوفوا الفيديو كامل بحط رابط تحت في الديسكريبشن. وأنا عن نفسي صراحة متحمس كثير لكينيماتيكا. أنتوا إيش أكثر ميزة متحمسين لها؟ اكتبوها في الكومنت تحت. كان معكم عمر بالفقيه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Because prefabs are now in preview.